9 بتوقيت غرينتش. نشرة الأخبار من BBC، وهذه أبرز العناوين. السعودية تفرض حظرا للتجول لمدة 21 يوما، والإمارات تعلق رحلات الركاب الجوية للحد من تفشي فيروس كورونا. مجلس الأوقاف والشؤون والمقدسات الإسلامية بالقدس يعلن تعليق الصلاة بالمسجد الأقصى، والحكومة السورية تعلن تسجيل الإصابة الأولى بفيروس كورونا. إيطاليا تسجل انخفاضا طفيفا في عدد الوفيات اليومية الناجمة عن فيروس كورونا. السلطات تكافح للحد من انتشار الوباء. الهند تعلن دخول العاصمة دلهي في حالة إغلاق تام حتى الأسبوع المقبل في محاولة لاحتواء الوباء. رئيس الوزراء الياباني يقول للمرة الأولى أن تأجيل دورة الألعاب الأولمبية في طوكيو قد يكون خيارا إجباريا. 9 بتوقيت غرينتش. نشرة الأخبار من BBC، وهذه أبرز العناوين. السعودية تفرض حظرا للتجول لمدة 21 يوما، والإمارات تعلق رحلات الركاب الجوية للحد من تفشي فيروس كورونا. مجلس الأوقاف والشؤون والمقدسات الإسلامية بالقدس يعلن تعليق الصلاة بالمسجد الأقصى، والحكومة السورية تعلن تسجيل الإصابة الأولى بفيروس كورونا. إيطاليا تسجل انخفاضا طفيفا في عدد الوفيات اليومية الناجمة عن فيروس كورونا. السلطات تكافح للحد من انتشار الوباء. الهند تعلن دخول العاصمة دلهي في حالة إغلاق تام حتى الأسبوع المقبل في محاولة لاحتواء الوباء. رئيس الوزراء الياباني يقول للمرة الأولى أن تأجيل دورة الألعاب الأولمبية في طوكيو قد يكون خيارا إجباريا.